احنا في الايام دي يعني انا مش عايز اخرج عن، لكن الاغنية الاخيرة اللي والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة عمال يقول ده صحيح يا جدع. انت سمعت ليه يا منصور؟ ده هو اللي ده صحيح بقى. زي ما هو انت قلت ايه انت، ولا عملت ايه انت، ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا حاجه يا جدع. مش فاهم منه اي حاجه. لا ده هو قالها. وانت انت مش كنت معانا هنا ولا رحت فين انت، ولا ايه اللي وداه؟ مش البتاعه دي احنا بناخدها ولا علينا دي، ولا ايه دي البتاعه اللي انت ايه البتاع اللي انت عملتها ببقك دي؟ مش علينا دي ولا ايه البتاع اللي انت بتقول ايه يا ابني انت؟ البتاع اللي انت عملتها دي